السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الثاني الثانوي، دكاترة ومهندسين، معادنا النهاردة مع الدرس الثالث المتتبعات الحسابية. طب قبل ما نبدأ كده، اللي عايز المذكرة أو عايز يحجز أونلاين هيكلمني على الرقم ده واتساب 012 02 30 20 30، واللي عنده أي استفسار بيكون على نفس الرقم برضه. في آخر الحصة بعد ما تسمع الدرس هتبعت لي على نفس الرقم لو محتاج أسئلة تحلها وتمارين، وتبعت لي الإيميل بتاعتها وأعلمها لك، ولو في أي حاجة وقفت معاك هرد عليك بشرح على ورق أو فويس أو فيديوهات قصيرة حسب احتياجك للسؤال. يلا بينا نبدأ درس النهارده. درس سهل ولذيذ، هو بس كل الحكاية في مدرسين كتير بتقول عليه درس رخم، بس أنا بقول لك لا، مع مستر سالم غير طبعا. ركز بس انت كده في الدرس، خد خطواتك، احفظ قوانينك، عوض كويس، مشي خطوة بخطوة بسلاسة، هتلاقي الدرس سهل معاك جدا. هنا مستر المتتابعة الحسابية، علشان اقول على المتتابعة اللي عندي متتابعة حسابية لها شرط، ايه هو؟ يكون الاساس ده بيساوي اي حد ناقص الحد السابق له مباشرة. بمعنى هنا ده 3 وده 5، يبقى 5 ناقص 3 2، 7 ناقص 5 2، 9 ناقص 7 2، وتبقى دي كده اسمها متتابعة حسابية والأساس ده بتاعها ب2. هنا 18 ناقص 20 سالب 2، 16 ناقص 18 سالب 2، 14 ناقص 16 سالب 2، تبقى دي كمان متتابعة حسابية والأساس بتاعها سالب 2. وهنا هبدأ أقول لك نقطة مهمة، إيه هي يا مستر؟ النقطة المهمة اللي أنا عايز أقول لك عليها هنا إن دي كده اسمها ده متتابعة تزايدية، ودي متتابعة تناقصية. تعالى هنا كده 4 ناقص 2 2، 7 ناقص 4 3، 11 ناقص 7 4. لا كده دي بقى ما يتقالش عليها متتابعة حسابية. لأن هنا الأساس مش ثابت. المتتابعة الحسابية لازم تكون دالة من الدرجة الأولى زي دي كده مستر. ن بتساوي 5 ناقص 3 ن، ويقول لك هات لي حدود المتتابعة دي أو هات لي المتتابعة دي. هتروح تعوض أنت عندك عن النون مرة بواحد باثنين بثلاثة بأربعة إلى ما لا نهاية، فهتكون عندك المتتابعة أول مرة عوض بالواحد تبقى 5 ناقص 3 في 1، 5 ناقص 3 في 2، نشيل النون وعوض عليه 5 ناقص 3 في 3، وهكذا وانت ماشي. طيب يا مستر، تبقى المتتابعة معاك هنا 3 في 1 ب3، 5 ناقص 3 ب2، 3 في 2 ب6، 5 ناقص 6 سالب 1، 3 في 3 ب9، 5 ناقص 9 سالب 4، وهكذا هتكمل. وتأكد إن دي متتابعة حسابية. سالب 1 ناقص 2 سالب 3، سالب 4 ناقص سالب 1 سالب 3. كده الأساس عندي ده ثابت، كل مرة بيبقى سالب 3، يبقى أنا متتابعتي صح وماشي مظبوط وتعويضي تمام. عندك حاجة اسمها الصورة العامة للمتتابعة الحسابية، والصورة العامة للمتتابعة الحسابية إن أول حد عندك ألف، بعد كده بزود عليه د، بعد كده ألف زائد 2 د، ألف زائد 3 د. يعني مستر الحد الأول ألف، الثاني ألف زائد د، الثالث ألف زائد 2 د، الحد الرابع ألف زائد 3 د. وركز كويس أوي في الصورة دي عشان هي اللي هتفيدك في حل المسائل. الحد العام هو ن ألف زائد ن ناقص 1 في د. هنا مستر خلي بالك، لو انا عايز اجيب المتتابعه من اولها لاخرها اقول الف واقعد ازود د، الف زائد د، الف زائد 2 د، الف زائد 3 د، وهكذا. طب لو عايز اجيبها من الاخر احط اللام واطرح منها الدال، يبقى لام ناقص د، لام ناقص 2 د، لام ناقص 3 د، وهكذا الى النهايه. فهمنا مستر، والكلام سهل جدا وبسيط. تعالى هنا بقى خد لنا مثال جامد شويه كده، مش جامد ولا حاجه، اللي مركز كل حاجه بالنسبه له تبقى سهله باذن الله. في المتتابعه الحسابيه 3 7 11 15 الى اخره الى اخره الى اخره الى ما لا نهايه، بيقول لك اوجد الف. الف ده
بيكون أول حد اللي هو التالت. طب الدال اللي هو 7 ناقص 3 4 11 ناقص 7 4 15 ناقص 11 الحد السابع اللي هو الزيادة اللي عندي يعني. طب بيقول لك هات لي قيمة الحد السادس. فاكر ليه وانا بشرح لك كنت بقول لك الحد الثالث أ زائد 2 د، الرابع أ زائد 3 د، يبقى الحد السادس أ زائد 5 د، يبقى أ اللي هي بكام؟ ب3 زائد 5 في د اللي احنا مطلعينها ب4، يبقى قيمة الحد السادس هنا 5 في 24 و3 23. طب الحد العاشر كده فهمناها يا مستر على طول. أ زائد 9 د، الكلام سهل جدا وبسيط. عوض يلا كده أ ب3 زائد 9 في د اللي هي ب4. آلتك الجميلة اللذيذة حل بقى أنت العوض. كلام جميل يا مستر. رتبة الحد الذي قيمته 63. عشان اجيب رتبة الحد لازم احط له قانون، سجله كده معايا، بيقول لك ن بتساوي لام ناقص أ على د زائد 1. تروح يلا هات لي ن بتساوي اللام ده اللي هو الحد اللي مديهولك 63 ناقص الأ طلعينها ب3 على الدال ب4 على آلتك الجميلة يطلع معاك الحل ب16. طيب يا مستر تعالى هنا كده معايا في المسألة دي، مسألة لذيذة وفيها فكرة جديدة. ليه يا مستر؟ بيقول لك في المتتابعة سالب 42 وسالب 39 وسالب 36 و21 اوجد قيمة الحد السادس. ما احنا عارفينها يا مستر، قلت لي الحد السادس يبقى أ زائد 5 د. أ زائد إيه؟ 5 د عشان ده الحد السادس. لو كان الحد التاسع قلنا هيبقى أ زائد 8 د. يبقى الألف هنا اللي عندك سالب 42. طب الدال بتطرح الحد الثاني من الحد الأول من الحد الثاني، يعني سالب 39 ناقص سالب 42 على آلتك كده يطلع 3. يبقى الدال هنا طلعناه بكام؟ ب3. سالب 42 زائد 5 في 3. آلتك الجميلة سالب 42 زائد 5 في 3 طلع حل. طيب هنا السؤال ده بيقول لك عدد حدود المتتابعة. ايه يا مستر انت حاطط لنا القانون بتاع رتبة الحد. ما انا هقول لك على حاجة. ما هو لو الحد الأخير عندي مثلا رقمه 25 يبقى الحدود المتتابعة 25، يبقى هم عدد حدود المتتابعة 25. وهنا في المسألة مديني الحد الأخير، فأنا لو جبت رتبة الحد الأخير هعرف عدد حدود المتتابعة. راح أقول له هنا ن بتساوي. من هنا أنا فهمت من كلامك إن اللام اللي هي الحد الأخير عشان أعرف أجيب عدد حدود المتتابعة، يبقى اللام هنا بكام؟ ب21 ناقص الألف اللي هي بسالب 42 على الدال زائد 1. آلتك الجميلة طلع حلك تعرف. هنا بقى عايز رتبة وقيمة أول حد موجب. طب رتبة وقيمة أول حد موجب يا مستر اللي هي هتكون إيه معانا؟ رتبة وقيمة أول حد موجب هتجيب الحد العام اللي أنا قلت لك عليه في أول المسألة في البداية خالص في بداية الشرح. أ زائد ن ناقص 1 في د. أ زائد ن ناقص 1 في د. طب هو عايزه حد موجب يبقى لازم يكون أكبر من الإيه؟ الصفر. طيب يا مستر لو كان عايزه حد سالب هتعمله أصغر من الصفر وتحل مسألتك. ركز كده معايا هنا في النقطة دي. الألف كنا جايبينها بسالب 42 زائد ن ناقص 1 في الدال اللي احنا جايبينها ب3 أكبر من الإيه؟ بالصفر. هات سالب 42 بعكس الإشارة تبقى موجب 42. اضرب لي الثلاثة فيهم بقى. 3 في ن ب3 ن. 3 في سالب 1 بموجب بسالب 3. طيب ودي لي سالب 3 بعكس الإشارة يبقى 3 ن بتساوي. هاتها هنا تبقى سالب تبقى موجب 3. 42 و3 45 يبقى تاني مستر كده 3 ن
أكبر من 45. اقسم على 3 يبقى النون أكبر من 15. يبقى النون هنا بيساوي ايه؟ 16. النون ده بيساوي 16 يعني الحد رقم 16. لسه ما جبتش قيمته. طب الحد ال 16 اجيبه ازاي يا مستر؟ الحد ال 16 بيساوي لسه قايلينها فوق اهي، يبقى ألف زائد ال 16 يبقى 15 دال، اللي هو هيساوي معاه الألف بسالب 42 زائد 15 في الدال اللي هي ب3. حل مسألتك وشوف هتطلع معاك كام. تطلع 3 تقريبا يعني. هي تطلع 3. سالب 42 زائد 15 في 3 تطلع معاك ب3. يبقى أول حد موجب هيكون قيمته كام؟ 3 مستر. كلام جميل. يلا بينا نركز في الجزء اللي بعده. هنا بيقول لك تعيين المتتابعة. اوجد المتتابعة الحسابية التي حدها الثالث 8 وحدها السادس 17. مديك حدين في المتتابعة وطالب منك تعين لنا متتابعة. أجيبها ازاي دي؟ هنا بيقول لك حدها الثالث 8. يعني ايه حدها الثالث 8 يا مستر؟ ح 3 بتساوي 8. هنا يا مستر الحد الثالث بيساوي 8 والحد السادس بيساوي 17. واحد يقول لي انا فاكر كده من الشرح ان الحد الثالث اللي هو أ زائد 2 د بيساوي 8 والحد السادس اللي هو أ زائد 5 د بيساوي 17. فعلا يا مستر. طيب أ زائد هنا في معادلتين من الدرجة الأولى في مجهولين اللي حضرتك واخدها في ثالثة إعدادي في الترم الثاني، اللي هم كنت بحلها بالضرب. ممكن أضرب المعادلة الثانية دي كده في -1 وأجمع المعادلتين. اضرب كده المعادلة الأولى دي هتنزل زي ما هي، أ زائد 2 د بتساوي 8. يضرب لي المعادلة الأولى في -1 تبقى سالب أ ناقص 5 د بتساوي سالب 17. اجمع يلا. أ تروح مع سالب أ، موجب 2 د وسالب 5 د يديك سالب 3 د بتساوي 8 ناقص 17 فيها 9 سالب 9. ومن هنا اقسم بقى سالب 9 على سالب 3 تطلع لك الدال ب3. كلام جميل يا مستر. كنت اروح اعوض بقى في المعادله الاولى. خليك فاكر كده وركز معايا. اللي مش عارفه بخش وابحث عن الدرس الاول في ثالثه اعدادي في الترم الثاني، هتلاقي حل معادلتين في مجهول في مجهولين. طيب مستر عوض بقى د بتساوي 3 دي في المعادله الاولى. بكتب لي المعادله الاولى أ زائد 2 شيل الدال وحط 3 بتساوي 8. 2 في 3 ب6 يبقى أ زائد 6 بتساوي 8. يبقى الألف هتبقى ب2 يبقى 2 و6 8. كده طلعنا الألف ب2. الألف دي اللي هي أول حد في المتتابعة 2. الدال يعني ب3 يعني كل مرة بزود 3. زود 3 يبقوا 5 زود 3 يبقوا 8 زود 3 يبقوا 11 إلى ما لا نهاية. طيب كلام سهل جدا ولذيذ. يلا نركز بقى في السؤال ده. بيقول لي هنا متتابعة حسابية مكونة من 3 أرقام مجموعهم 21 وحاصل ضربهم 231. اوجد ال3 أعداد. ال3 أعداد لما أقول لك متتابعة مكونة من 3 أعداد فأنت هتروح تفرض كده. أ 3 أعداد هيكونوا يعني أ وأ ناقص د وأ زائد د. دول هيكونوا ال3 أعداد بتوعك. طيب مستر وظيفتك هنا بقى تجيب الألف والدال وتروح تعوض وتعرف ال3 أرقام إيه. كلام جميل يا مستر. ركز كده معايا في المسألة. قال لك مجموعهم 21. يعني أنا لو خدت
ألف ناقص د زائد ألف زائد ألف زائد د، اللي هو جمعت الثلاث أعداد دول المفروض إن هما هيدوني 21. بص كده معايا، سالب د تروح مع الدال يتبقى لك 3 ألف، ألف وألف وألف بتساوي 21. يبقى الألف هتساوي كام؟ 21 على 3 فيها 7، جبنا الألف ناقص لنا الدال. طيب خش على بقية المسألة كده، وحاصل ضربهم 231. يعني أنا لو خدت الثلاث أعداد ضربتهم في بعض مجموعهم هيطلع معايا 231. أنا كتبت الثلاث أعداد هما ألف ناقص د في ألف زائد د في ألف، الترتيب مش هيزعلني في حاجة. دول عددين مترافقين حاصل ضربهم تربيع الأول ناقص تربيع الثاني في ألف. كده أنا ضربت دول كده وخلصت منهم، بتساوي 231. الألف أنا جايبها ب7، يبقى 7 أس 2 ناقص د تربيع في الألف ب7 بتساوي 231. اقسم 231 على 7 عشان تختار ال7 وتخلص منه. خد لي هنا 7 أس 2 49 ناقص د تربيع بتساوي 231 على 7 فيها 33. هات ال 49 بعكس الإشارة تجي لك سالب د تربيع بتساوي 33 ناقص 49 اللي هي فيها سالب 16. يبقى سالب د تربيع بيساوي سالب 16، يبقى د تربيع بتساوي 16. هو حد يقول لي يا مستر د تربيع ما هي بتضيع السالب اصلا، اقول لك لا، الكلام ده لو في قوس. اكتب كده في قلتك 5 أس 2 سالب 5 أس 2 وسالب 5 أس 2، واحده بقوس واحده من غير قوس، دي تطلع لك سالب 25 تطلع لك 25. فاهمين يا مستر عارفين الكلام ده؟ ماشي، انا شرحتها اللي مش فاهمها. ركز بقى هنا كده معايا. يبقى ده التربيع هتساوي ايه؟ انا عارف ان لما اخد الجذر التربيعي لازم احط موجب او سالب، يبقى جذر ال 16 موجب او سالب 4. هي رقم تربيع، لو بتحب تاخد الجذر من هنا كده لازم تحط موجب او ايه؟ او سالب. وهنا بقى يبقى انا عندي حلين. الحل الاول لو الدال بتساوي 4 يبقى الثلاث اعداد هيكونوا ايه؟ خلي بالك انا جايب الالف ب7. أول عدد ألف ناقص د يبقى 7 ناقص 4 3. تاني عدد الألف بس 7. تالت عدد ألف زائد د 7 زائد 4 11. طب لو كانت الدال بتساوي سالب 4 يبقى أول عدد قلنا ألف ناقص د يبقى 7 ناقص سالب 4. اكتب كده عندك 7 ناقص سالب 4 تديك 11. والعدد الثاني ألف اللي هو ال7. العدد الثالث ألف زائد د يبقى 7 زائد سالب 4 اللي هي تدي لك 3. وخلصت مسألتي. ركز معايا كده نمسح الصفر. عذرا الأواسط الحسابية. إيه الأواسط الحسابية يا مستر؟ بيقول لك لو ألف وب وج متتابعة حسابية يبقى ب وسط بين ألف وج. طب لو مديني ألف وج وعايز ب بجيبها إزاي؟ قال لك لا، قانون بيقول لك ألف زائد ج على 2. طب يا مستر عدد حدود المتتابعة، عدد حدود المتتابعة بيساوي 2 زائد عدد الأواسط الحسابية. يعني لو بقول لك المتتابعة الأواسط الحسابية بتاعتها 5 يبقى عدد الحدود 7. طب يا مستر بيقول لك هنا ادخل 6 اواسط حسابيه بين العددين 1 و29. ايه 6 اواسط حسابيه وانت قلت لي عدد الحدود، عدد الحدود بيساوي 2 زائد عدد الاواسط. وهم 6 اواسط يبقى عدد الحدود كام؟ 8. يبقى عدد الحدود كام؟ 8. الحدود هنا هيكونوا 8 حدود. طيب بين العددين 1 و29 يبقى الحد الأول اللي هو ألف بواحد، ده الحد الأول. طب 29 ده كده الحد الإيه؟ الثامن، لأن عدد الحدود هنا 8. يبقى الحد الثامن بيساوي 29. الحد الثامن يعني ألف زائد 7 ده بيساوي 29. طب الألف بواحد يبقى 1
زائد 7 د بيساوي 29. هات الواحد بعكس الإشارة يبقوا 7 د بتساوي 28، يبقى الدال بتساوي 4. 28 على 7 فيها ال4. كلام جميل يا مستر. كمل معايا كده. الحد الأول قلنا كام؟ 1. يبقى الحد الثاني الدال ب4 زود 4 5 زود 4 9 زود 4 13 زود 4 17 زود 4 21 زود 4 25 زود 4 29. 1 2 3 4 5 6 7 8. حلك صح. طلعوا 8 حدود، أولهم 1 وآخرهم 29. خلصت المسألة مستر. مسألة سهلة ولذيذة والله. أنا كل اللي عايز منك تركز معايا بس، هتلاقي الرياضة كلها في جيبك. ركز هنا كده. متتابعة حسابية حدها التاسع 25. بسم الله الرحمن الرحيم. مش مكمل قراية. حدها التاسع بيساوي 25، يعني أ زائد 8 د بيساوي 25. كمل بقى كده قراية. الوسط الحسابي بين حدها الثالث والخامس بيساوي 10. خلي بالك كلمة الوسط الحسابي بين حدها الثالث والخامس يعني الحد الرابع هو ده اللي بين الثالث والخامس. يبقى ح 4 بتساوي 10، يعني أ زائد 3 د بتساوي 10. بقوا معادلتين اهمت. حل بقى شبه تالتة اعداد المعادلتين في المتغيرين في مجهولين من الدرجة الأولى. طيب احنا قلنا دي أ زائد 3 د. اطرح يلا. أ ناقص أ يطيروا مع بعض. 8 د ناقص 3 د 5 د بتساوي 25 ناقص 10 15. ومنها الدال هتساوي كام؟ 15 على 5 فيها 3. روح بقى عوض في المعادلة الأولى. شيل الدال حط مكانها 3. أو عوض في المعادلة الثانية أرقامها أصغر مش هتفرق عادي. يبقى أ زائد 3 الدال ب3 يعني 3 في 3 بتساوي 10. يعني أ زائد 9 ب10 يبقى الألف ب1. الواحد و9 10. يبقى المتتابعة فين؟ 1. الدال بكام يا مستر؟ ب3. كل مرة زود 3. 4 7 10. كمل متتابعتك إلى ما لا نهاية. طيب ركز معايا كده. فاضل لنا مسألة نشرحها وننتهي درسنا. درس طويل معلش، ولكن شرحناه وبسطناه في وقت قصير جدا. ركز معايا يلا في المسألة اللي بعدها. المسألة هنا بتقول إيه يا شباب؟ إذا كان الوسط الحسابي بين أ وب هو 8. إذا كان الوسط الحسابي بين أ وب هو 8. كمل المسألة. والوسط الحسابي بين 4 أ و2 ب، والوسط الحسابي بين 4 أ و2 ب هو 20. فأوجدها. هو 20 فأوجدها. كلام جميل مستر وسهل ولذيذ. هعمل ايه هنا يا مستر؟ هو بيقول لك الوسط الحسابي بين أ وب هو 8، واحنا متفقين ان الوسط الحسابي أو هو هنا عايز قيمة الألف والب. الوسط الحسابي كنت بجمع الحدين وأقسمهم على 2 بتساوي 8. طيب يا مستر كمل كده. هنحل الجزء الأولاني يلا. موصل 8 في 2 ب 16، يبقى أ زائد ب بتساوي 16. الجزء الثاني 4 أ زائد 2 ب على 2. ما هو ده الوسط الحسابي بتاعها. قال لك الوسط الحسابي بين 4 أ و2 ب هو 20. وهنا فأوجد قيمة أ وب.
كمل كده معايا. يبقى 4 أ زائد 2 ب بتساوي 20 في 2 ب40. بقوا معادلتين اهمت، حلهم يلا معايا. خلي بالك المعادلة دي ممكن اختصرها واقسمها كلها على الاثنين. تبقى 4 أ على الاثنين 2 أ زائد 2 أ على الاثنين 2 ب على الاثنين ب بتساوي 40 على الاثنين فال 20. كلام سهل ولذيذ بس. ممكن اخد المعادلتين دول بالطرح شبه المسألة اللي قبليه. أ ناقص 2 أ بسالب أ، ب ناقص ب يروحوا مع بعض، 16 ناقص 20 بسالب 4 يعني الألف ب4. عوض في المعادلة الأولى، شيل الألف وحط مكانها 4، يبقى 4 زائد ب بتساوي 16 يعني الب كده بكام؟ 12. ودي ال4 بعكس الإشارة سالب 4، 16 ناقص 4 فيها ال 12. وخلص الدرس على خير. قبل ما نقفل الفيديو هقول لكم تاني، اللي عايز الملزمة أو عايز أسئلة للحل هيبعت لي على الرقم ده 012 02 30 20 30. هديك مسائل واجب على الدرس حلها، بعد الشرح الحل بتاعها هعلمه لك وابعت لك الإجابات. ولو عندك مشكلة في حاجة أو عندك أي استفسار هتبعت لي على نفس الرقم على الواتساب، هرد عليك وابعت لك شرح على ورق او فويس او فيديوهات قصيره حسب احتياجك للمساله. وانتظرونا ان شاء الله في الدرس اللي بعديه، الدرس الرابع. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.